سلام زوينه ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من كل قلبي انكم تكونوا بخير وعلى خير. جيت معكم فيديو جديده اللي ما قدرش نحل فيها عويناتي حيت راني اون فاس ديال الشارجم. اصبر نحيدو من هنا باسكو جاغيب با والله الا جاغيب با. المهم البنات، الجو اليوم يهبل صراحه، كلشي زوين. المهم ما ديوش على الروينه ديال جوي، الدراري في الدار ما عندنا ما نديرو لهم. المهم فوالا، شنو بغيت نقول لكم؟ الجو اليوم واقيلا شي 27 دوغري، الله اعلم الا ما خفت نكذب. الجو 27 دوغري، صات ما تصوروش. والصراحه المغال ديالي ما راهش طالع كيف ديما، ما رانيش مزيان حتى اللي هنطوب طوب. مي غنحاول ندير بحال اللي كندير ديما باش انا نطلع المغال عاوتاني لراسي. سي لوجيك. غتلقاوني ما دايراش الماكياج، دايره غير هاد البوماليفغ اي سي بون. المهم البنات هنايا حسن حيت ما كايناش الشمس هنايا. كيف قلت لكم اليوم جبرتوني ما رانيش كنقول لكم مزيانه. الصراحه شويه مخربقه، وباغا نطلع المغال باش ما كان، يعني باغا نهضر معاكم ونفوج وكل شيء. المهم ما عرفتش سمعتوا مرض كح دابا. مرض لي البارح، مرض لي زعما راه بحال سم. مرض البارح شداه الكحه، السخانه البارده وميمتو سخونه، كيكون فيه الحراره وكيقول لك لا بغيت نتغطى. المهم شي حاله زعما يرثى لها. وهاد المرضى هادي مرضها بحالها ملي كنا مشينا لنيويورك الى عقلتو، ولكن هاد المره ما عندوش الاثر ديال لا غريب، يعني نورمال ديال الرواح نورمال. يعني عنده كاع ديك العلامات نتاع البدايه ديال الوباء. الله يحفظه وينجيه، والله يحفظنا وينجينا. مي عنده داكشي اللي كاين في الوباء، يعني ديك الكحه، التنفس عنده نورمال، ولكن ديك الكحه والحرق، كيحرق له حنجرته، وفيه السخانه والراس ما كيضروش. لا الراس ما كيضروش، ولكن فيه السخانه، كتجي السخانه البارده وتعاود تجي السخانه السخونه دابا. وكيكح بحال هكا. الو فيه دابا هادشي بدالو البارح مع ديك نقولوا حنايا مع ديك 7:30 ولا 7 اللي بدالو ديكشي، يعني في العشيه بدالو بحال اللي كيضرب، بحال اللي ملي كيوقف بحال اللي كيضربوه الحيوط، يعني فوالا. صافي من بعد قلت له انا ما بغيتش صراحه، ما بغيتش نتنوى، ما بغيتش، انا ما كنسبقش الاحداث، ودائما انا هذه من طبيعتي. المهم البنات اللي غيعرفوني شخصيا راه كيعرفوني ما كنبغيش نسبق الاحداث، ما كنبغيش نخوف راسي من شي حاجه، ولو يعني حتى الا كانت صحيحه كنقول لا بوتيت كاين شي حاجات اخرين كاين هذا. يعني ما بغيتش نتسوس ونبقى نقول هو راه كيقول لي بوتيت راه الفيروس، راه عندي الاعراض ديالو. انا كنقول له نو، باقي ما باين والو. يعني الاعراض ديالو هو ديك اختناق في التنفس، ديك الرجفه واقيلا كيف كانت كتعاود لي صاحبتي لطيفه، الرجفه وما نعرف شنو. المهم هو بوغ لانستو فيه السخانه، فيه الكحه، وفيه داكشي. على الله ما يكون والو. مي انا قلت له نشوفوا اليوم، يعني اليوم دابا باقي راحنا في الصباح، يعني قلت له نشوفوا اليوم الا كان داكشي باقي عندك هكاك، راه غادي نتصلوا بداك الرقم ديالهم ونقولوا لهم يجيو هما يشوفوك. يعني دابا انت تعاود لهم الحاله ديالك، نعاود لهم الحاله ديالك، وداك الساعه هما يجيبوا لي بومبيي هكا يجيو يشوفوك. الا كانت تما شي حاجه راه كاملين بينا، راه يجي الله يحفظ يا ربي، الله يحفظنا. مي الا اليوم دازت له ما بقاش عنده ديكشي بحال البارح ديك السخانه وهذا، راه نعرف بلي جات له لا غريب عاديه. ولكن لا غريب عاديه فين جبرها هذه؟ فاش بقات سام كان مرض بها هذيك المره، لصقها لي من بعد. مي دابا راه سي ترو طار، صافي لونطون. وان شاء الله يا ربي تكون غير لا غريب عاديه يا ربي. مي فريمون راني فيا تخوف، حيت كنقول راه حنا دابا هاد الوباء ولا بحال الرواح، يعني كنعيشوا معاه، فهمتوا؟ الوغ كنقول بوتيت هذا. ومع مراد انا كنخاف عليه من هادشي باسكو هو غليظ، والناس اللي عندهم البوا ديالهم كيكونوا اوباز ولا كيشد فيهم دغيا وكيتاداو به بحالهم بحال الناس اللي عندهم لاج كبير. يعني اللي غلاض واللي عندهم لاج كبير واللي ما عندهمش المناعه، هاد ثلاثه الاشخاص هما اللي كيتوفاو به. الله يحفظنا وينجينا كاملين. كاع الناس الله يحفظهم وينجيهم يا ربي، والله يحضر السلامه والله يشفيه يا ربي. وان شاء الله ما يكون والو من هادشي، ويكون غير فوالا غير روح. انا حد الان كنقول روح، يعني مادام ما كاين والو باقي غير روح. ما باغاش نهضر في هادشي بزاف سينو غادي تازمي. ماشي من الناس اللي كيخافوا بزاف، مي كنخاف من داخل ديالي، ما كنبغيش نبين. في نفس الوقت جبت كنصور غير باش ما نبقاش نفكر وندير الموغال. هذا ما كان الحبيبات ديالي. المهم دابا راه الصباح حيت الحويجات هكا من النشير، نطويهم ودرت حويجات اخرين اللي هي كيتنشروا حيت كاين الشميشه بزاف. وصافي غادي ندوز نمشي نوجد معكم واحد الغديوه. غنعمل واحد الروز باللي فخوي دماغ، نقولوا حنايا بحال ديك الشكل د البايه، ماشي بايله مي بحال ديك الشكل د البايه. كيجي بنين بالطريقه ديالنا ديال دارنا وكلشي، كيجي زويون.
المهم غادي ندوز نخليكم مع لا غوسيت ونرجعوا. دابا شعري باقي ما تزيدش بزاف الصراحه، مي فويق دوشتو ديك النهار اللي درت معكم الماسك وقيله ولا البارح. المهم هو شعر خاصك تغسليه 2 مرات في السيمانه ولا مره في السيمانه، نورمالمون كيقولوا لك ماشي مزيان تغسليه يوميا يومين حيت الزيوت ديالو زوينين ليلو. المهم باقي ما تزيدش بزاف ولكن بدا كيتزيد بحال هكا يعني بدا كيتزيد. وبغيت باش ما نفشلش على ديك الماسك اللي كنداومو لتطويل الشعر وتكتيف الشعر، بغيت باش نديرو معاكم دابا وساعه باش نشجعكم. عارفه بلي البنات قالوا لي ديك النهار بلي عندهم الحليب ديال الكوك وبلي شراوه وهذا، والالوي فيغا ماشي ضروري، الا ما كانش عندك ما ديريهاش. ديري غير ديك الا كان شعرك ناشف ديري له شي زيت اللي كيكبر الشعر، الا كان شعرك دهني ديري له هكا شي قطره ديال الحامض ولا حاجه وديريه على شعرك، ولا ديريه غير بوحديتو راه كيدير لك المفعول ديالو. صافي هذا ما كان الحبيبات ديالي غادي نديرو معكم من بعد ان شاء الله. المهم يلا. المهم الغزالات ديالي هاد لاغوسيت هادي اللي غادي نعطيكم اليوم ديال روز بلي فروي دماغ اللي قلت لكم كتشبه شويه البايا، هي ماشي البايلا باش ما يقولوليش شي بنات لا راه هادي ماشي البايلا ولا ماشي البايلا، غير الروز كيجيك زوين وكيجيك زوين يعني كيجي زوين وكيتوجد لك في 4 ساعة. الا جيتي داخله معطله ولا ما عندكش الوقت اللي غتضيعه في الكوزينه باغا شي حاجه بنينه وزوينه وكل شيء، ولكن 4 ساعات تكوني ساليتي. المهم هادشي اللي كاين. غادي تشدوا واحد لي شالوت، يا اما لي شالوت يا اما بصله حمراء، تشديها تقطعيها صغيره صغيره. وشديت هنا البورو اللي هو البواغون، تشديه عاوتاني تقطعيهم مدواور صغار. وكنت نسيت الثومه ولكن زيدي واحد الفص ديال الثومه حكيه، انا درتو من بعد وضفتو. المهم كيضيفلو بنه سبيسيال. المهم خديت هاد لي كاروت هادو لي صغيورين ديجا مقشرين ديجا مغسولين، قطعتهم صغار صغار وحطيتهم عاوتاني، يعني شي حاجات اللي دغيا ما ياخذوا لي لا وقت لا والو باش نمشي نقضي شغالاتي حتى انا، وهكا يسهل عليهم اموريا. فوالا كنكمل ديك لي كاروت اللي عندي. وانتي بيان سور كل وحده شنو عندها في الخضره اللي بقات لها، وكل وحده شنو تقدر تضيف. كاينه اللي تقدر دير غير البصله وشويه د الفلفله حمراء ولا خضراء ولا هذا وصافي، باسكو تو سامبلومون كاين اللي تسالات له الخضره، كاين كل واحد على حسب. ما راكيش ملتزمه انك ديري هاد الخضره اللي كندير انا، تقدر انت تكون عندك القرعه الخضراء وانا ما عنديش وتضيفيها حيت كتجي زوينه. المهم ديري اللي يعجبك. انا هادشي اللي درت، عملت هاد الحبات ديال خيزو بصيله البورو. صافي عندي اللي هن الشامبينيون كنت كنهضر هنا في التليفون مع صاحبتي. المهم عندي هنايا التليفون ولكن دايره الكاسك باش ما يقوليش شوف فين هو التليفون دايره الكاسك بلوتوث. المهم عندي تما شامبينيون حتى هو نديرو. دابا غادي نضيف الثومه. المهم البنات من بعد ما ضفت الثومه غادي نضيف الفلفله. صراحه لو كان كنت ضفتها في الاول غير كنت ناسيه شنو عندي في الثلاجه. ما علينا، راه قلت لكم الحاجه غير الزربه يعني ماشي شي حاجه اللي خاصك تقنيها يجيو عندك ضياف وخاص تكون واو، ولكن والله العظيم الا جات واو يعني تقدري تحطيها حتى الضياف ديالك وتحمر لك الوجه جات زوينه بحال ديك الروز ديال بيدغا التا. البنات اللي كيمشيو لبيدغا التا يعرفوني شنو كنقول لهم. بيان سور ماشي نفس البنه حيت هما عندهم سبيسياليتي ديالهم شي حاجه بحال هكاك، مي سينو فيه البنه ديالو عاوتاني سبيسيال. والماكله صراحه انا الماكله ديالي بنينه يعني الا كليتيها تعجبك. والطريقه عندي سهله، انا كنركز على الطريقه السهله و... واي حل ساهل يكون في الحياه كنستعملو الصراحه. المهم هنا الشامبينيون الماغون. المهم كنحيد داكشي اللي غادي نحتاج نغسلو. هي بخي غادي نضيفو على هاد الخضره ديالي كيف كتشوفوا معايا. المهم دابا من بعد ما تشحرات شويه الخضره ديالي كنت ضفت لها شامبينيون. عاود شعلت الكاميرا. صافي دابا هنا عندي لي فروي دميغ. هاد لا مارك هادي لي فروي دميغ والله نسيت السميه ديالها، ولكن لي فروي دميغ ديالها زوينين. الكالامار كبير، لي كروفيت كبار، داكشي ليمول كبار، يعني فريمون كيبقى لك باين فريمون هذا ولا درتيه في شي بايلا ولا في شي بسطيله ولا فريمون يستاهل باسكو داكشي فيه كبير. كيبقاو هكاك ماشي ديك النوع اللي كيتجمدوا كيصغار وصافي ما كيبقاوش باينين. نو غادي تشوفوهم في الاخر فنين فريمون. الساشي فيه 500 غرام نص كيلو هكاك، وكنت خديته ب7 اورو كنظن، ولكن راه زوين. المهم كنملح. بالنسبه للعطريه غادي ندير نفس العطريه اللي كنديرو دائما. درت شويه ديال ندير شويه التحميره، شويه ديال التحميره حاره، شويه ديال الكمون شويه. درت شويه سكينجبير، درت البزار ودرت ملحه والخرقوم شويه د الخرقوم.
صافي المهم هنا اون فوا حطيت الحوت وحطيت معاهم هاد المطيشه هادي. صافي هنايا دابا اللي غادي ندير العطريه ديالنا. راه فيا ديك البليه كنجمع عاد باش نجبد شي حاجه اخرى، فيا هاد الطبيعه ما عرفتش واش حتى نتوما بحالي ولا لا. مي اشاك فوا حتى نمسح ونعاود ندير. مراد كنفقسو بهاد الطريقه، كيقول لي علاش كتمسحي مادام عاد باقي غادي تقطعي حاجه اخرى. نقطع حاجه اخرى على ما عرفتش طبيعه وصافي. المهم علينا تكونوا لاحظتوها. ايوا ودابا كنجبد العطريه، حتى انا نيت نشوف معكم باش ما نتفكر الا نسيت شي حاجه. من بعد احتاجيت واحد الحامض وي. المهم انا قطعت لكم شويه باش ما يجيشكمش طوال في الفيديو بوغ. المهم العطريه داكشي اللي قلت لكم: تحميره، سكينجبير، كمون، ملحه، ابزار، شويه خرقوم، سيتو. المهم هنا عندي ديك الكويس اللي كنعبر بها الروز، خديت روز بسمتي جو كخو، والله ما عرفت حيدته من الساشيه، ما بقيتش عاقله الروز واش دشناوه ولا ديك بسمتي. صافي المهم كنغسلو ديك الغسيلات ديالو حتى يتصفى من حتى يرجع الماء ديالو يعني ترونسبارون. صافي من بعد كنزيدو هنا في هاد المقله بحال هاد الطريقه هادي، ما كنفورو الاول ما والو، كنخليه بحال هيدا مع ضفت معاه شويه د الماء، ودابا نزيد عليه الماء بحال هكا. دابيتود كنديرو مع الخضره كيتقلى معاه شويه عاد كنضيف الماء. مي دابا قلت صاغي دابا الخضره ديالي كلها طابت بريسك ونربح الوقت، ما عنديش الوقت. صافي زدت شويه د البزار، شويه د الملح اكثر، صافي درت الماء وكنسد عليها. صافي ما كيديليش الوقت نهائيا نهائيا البنات، فريمون والله ما كيديلي الوقت. كنسد عليها الغطا. درت دابا ورقه سيدنا موسى وغندير القزبر كيجي مع الحوت وحتى المعدنوس خلطوه، انا درت غير القزبر. المهم نقطع واحد الكميه لي بامال كنديرها كيبنن بزاف. وصافي البنات هذه هي المرحله الاخيره، لا هذه المرحله قبل الاخيره، حيت من بعد غادي ناخذ واحد نص حامضه نعصرها شويه في ديك الصوص اللي عندي في هذا الروز ديالنا، نعصرها شويه. والقشور بيان سور نكون غسلتها، والقشور نقسمو على جوج ونحطو فيه داخل باش هكا يطلق ديك اللحموديه ديالو شويه، كيجي زوين. صافي هادشي اللي كندير. ومن بعد كنسد الغطا على هاد المقله ديالي، كطيب البايله من ديك الشي صراحه حيت غارقه. المهم كنسدها وكنخليها عندكم 15 مينوت 20 مينوت ماكسيموم، لو بلا كيكون موجود على ما كنجمع الدنيا، على ما كنمسح لو بلون ديالي، على ما كنحط الطبله كنوجد فيها المسائل ولا كنمسحها ولا شي حاجه. صافي كتكون فريمون كيكون واجد عندي كلشي. هذا ما كان البنات، وكنتمنى تجربوها، سهله مهله وما فيهاش حريق الراس. وغادي نوريكم كيف كيجي في الاخر. البنات المهم هو كيجي كيكون بحال هكا من بعد 15 دقيقه هكاك. كنقلبو شويه غير باش ما يتحرقليش من التحت. صافي راه وجد. دابا غادي نطفي عليه دابا شويه ودرتو في البصل. مي ابخي لقيت في المونتاج ما خديتش ديك الفيديو اللي صورت بالتليفون حيت كانت ديشارجات لي الكاميرا. معليش المهم كيجي زوين، كنحطوه في البصل كيجي فن. الحبيبات ديالي غادي تكونوا شفتوا معايا لا غوسيت. المهم كنتمنى تعجب لكم، راه سهله مهله دغيا غادي ديروها. المهم دابا كيف كتشوفوا راه الشعر ديالي كوميم راه طوال البنات، راه ما بقاش كيف كان. والصراحه راه ما بقاش كيطيح لي ملي كنمشطو، ملي كنكمل الدوش ما بقاش كيطيح لي والله العظيم. وما تنساوش ديروها هذيك الشامبوان كيف كتشوفوا راه والله ما كيطيح، راه كان كيطيح لي شعري فريمون بزاف في هذاك الايامات. وما تنساوش ديك الشامبو اللي شاركتكم المره اللي فاتت، والبنات اللي ما شافوهش يشوفوه على الشعر ديالك وكتدلكي كتغسليه بحال كتغسلي الشامبو، ولكن كتحاولي تدلكي اكثر وتدخلي الشامبو اكثر في الجلده ديال الشعر ديالك، وديك الساعه كتغسليه بحال العادي، ماشي كتخليه يطرقد لك في شعرك 10 دقائق ولا لا. ديك الوقت اللي كتماسي به شعرك وصافي ابخي كتغسليه. هذا الماسك هذا يعني هذا الماسك كيكمل لك الخدمه ديال ديك الشامبو ضروري. المهم هذا الماسك اللي كندير انا اللي داومته دابا ديال الكوكو. غادي تحتاجي الحليب د الكوك كيتباع في كارفور، انا كنخدم كارفور، خاص تكون فيه نسبه عاليه ديال الكوك. غادي تشديه كتدخليه للثلاجه، ما كتستعمليش هكا كيكون جاري، ملي كتدخليه للثلاجه راه كيرجع بحال هاد لا كريم هادي، كيرجع بحال هكا. تاخدي منه واحد 2 معلقات. انا الصراحه هذا درت به دابا 4 الخطرات ياكو. غادي ندير هاد الكميه كامله للشعر دي، وكتزيدي معاه معلقه ديال الالوي فيرا الصبار، معلقه، يا اما شريه طري يا اما شوفي واش تلقايه، شوفي غير الفرماسيا قول لا بغيت الجلد الوي فيرا، لو جلد الوي فيرا غادي تعطيه لك. صافي يكون حقيقي هذا، حقيقي. المهم يكونوا فيه من 90% هكاك. ناخذ 2 معالق حيت هذه معلقه صغيره. صافي فوالا البنات، هادشي اللي غادي ندير.
ومن بعد ناري ولا حديت له هاد اللعيبه اللي شرا مورا هاد الكلافي غادي يقتلني الا حديت له بهاد لاصوص. خاصني نكحز. المهم كتشدي الالوي فيغا والياغورت الله الياغورت والحليب د الكوكو ريحتو كتهبل. كتشديه وكتخلطي. نسيت الفيتامين سي يلا شريته. الفيتامين او غادي نمشي نزيدو حيت الفيتامين او زويون. انا كنزيدو في اي خليط درتو سوا ماسك سوا غوماج سوا شامبوان كنخوي فيه الفيتامين او حيت زويون. اللي كنستعمل انا البنات هو هذا. المهم هذا لقيت الباكيه الاخرى اللي عندي داك الجديد راه تما. هو هذا كيجيو فيه 4 مي هذاك اللي كان عندي ديجا. باقيه فيه واحد نزيد وحده اي سي بون. ما ديروش بزاف كديروا كبسوله وحده في الوجه وجوج كبسولات للشعر كيجيو بحال هكا وفيهم ديك الزيت ديال الفيتامين او داخل. زوين هذا اللي يشد البشره كيستعملوه كاع في المواد التجميل دائما. مني غادي تمشي بالنسبه لي ساكنين في اسبانيا هو الفيتامين اي حيت هما كيقراوها باي. فوالا. المهم كديريها كتجي بحال زويده هكا. ما عرفتش اش كتبان لكم. هي ديروها في هادي. المهم ما ديريش زيت الكوكو. زيت الكوكو ما ديريهاش. الا درتيها مع الا خلطتي معها زيت الكوك ما خاصكش ديريه على لا لونغور. زيت الكوكو ما كتمشيش على لا لونغور الشعر. بزاف الناس كيديروها للشعر كله راه هي كتنشف. الا كانوا عندك لي بوانت وكان عندك الشعر من هنا شويه ناشف راه كتزيد تنشفو. هي زيت الكوكو كتمشي هي هنا في لي غاسيل اللي بغات ديرها. فهمتوا؟ اما الحليب ديال الكوك لا كيمشي على الشعر كله. الحليب ديال الكوك عندك لوتيغيزاسيون ديريه كيمشي لك على الشعر كله. دابا انا غادي نحط هذا الخليط ديال الالوي فيغا والحليب ديال الكوك على لي غاسين ديالي كاملين كما العاده. كنشرح للبنات اللي ما شافوش لي فيديو. المهم البنات انا يلاه ساليت. المهم كيف كتشوفوا راني درتو على الشعر ديالي كله وكيف كنتو كتشوفوا معايا. المهم كتدلكيه على لي غاسين ديالك الاول من بعد كتماسي يعني بحال اللي كتعاوني شعرك انه يدخلوا داخل ديال الجلده ديالك. وحتى دابا يعني ملي كتكملي كلشي تقدري ديري بحال هكا باش كتعاوني يدخل الماسك مزيان. وصافي كندير داكشي اللي بقى لي كله على لا لونغور كله. المهم شنو بغيت نوريكم من الصباح وانا كندير داك الماسك. نورمالمون في دابيتود ملي كندير داك الماسك وهذا كيكون فيا بزاف ديال الشعر في يدي. ملي كندير ها شنو كاين شفتا هاد 3 ديال الزغيبات حيت طويل شعري على داكشي. هانتو غنوريه لكم هنا في كلينكس. هانتوما والله الا 3 الزغيبات اللي نزلوا مني. فهمتوا؟ والله الا زوينه راه عرفتوا راه كان كيطيح لي شعري بدا كيخوالي من هنا. كنبدا صراحه اليوم يعني المورال ديالي ما راهش حتى لتما. غادي ما بغيتش نعطيكم طاقه سلبيه مي قلت ندير معكم نهضر معكم ومنتو حتى انا مني نمشي نرتاح ندوش وهذا غنحس مزيان. هذا ما كان البنات وكنتمنى كلشي يكون مزيان يا ربي. نقول لكم هذا ما كان فوالا. وصافي غادي تخليوه على شعركم ما كاينش المده. المهم من ساعه الفوق وخليه شحال ما بغيتي غير ما تنعسيش به. وهذا الماسك هذا بيان سور تقدري ديريه لبناتك صغار تقدري ديريه لاي بنت الا كان شعرها كيطيح لها وصغيره وما عندهاش الشعر قوي وما كيطولهاش وهذا تقدري ديريه لها. الدري انا كنديرو لسام ولدي ملي كيبقى لي هنايا كنعيط له كنطلصو عليه صافي. وسينو انا راه كيجيني هاد الكميه اللي درت كتجيني كافيه للشعر. صافي الحبيبات ديالي هذا مكان. وكنتمنى مراد مسكين راه باقي كيكح. المهم كنتمنى يكون الفيديو خفيف ظريف على قلبكم وديروا ديك لاغوسيت اللي شاركتكم. وبيان سور نكون حفزتكم انكم ديروا الماسك على شعركم. وشكون اللي بغات فيديو سبيسيال ديال لي ماسك ديال كوريا الو عندي بزاف ديال ماسك كوريا خاصني نجربهم. والا بغيتو دي روتين لا روتين دو سواري روتين دو ماتان ندخل لكم فيه شي ماسك ديال كوريا ونعطيكم الراي ديالي فيه بثمن مناسب وكل شيء. نيزيتي با انكم تقولوا لي اللي بغات هكا الروتين ديالي الصباح. بيان سور سي با الروتين بعد المرة كتنوضي كتغسليها وجهك نهار اللي زعما كتكون راشقه عليك فوالا. وبيان سور مني نصور لكم راه نصور لكم ديك النهار اللي كيكون بارفي يعني ديري فيه كلشي داكشي واو. هذا ما كان. المهم نيزيتي با انكم الاقتراحات ديالكم تخليوهم لي في الكومونتير. راني كنقرا كلشي واخا ما نقدرش نجاوب كلشي مثلا الا ما قدرت جاوبت كلشي ما راه كنقرا كلشي كونوا عانيين. المهم حبيبات ديالي تهلاو لي فراسكم بزاف كنحماق عليكم وحده بوحده ونشوفكم ان شاء الله غدا. دعيو معايا البنات ان شاء الله ما يكون غير الخير. بيزو.